السلام عليكم. اليوم ان شاء الله هكا البنات غادي نقدم لكم واحد المسمن اولا واحد الملوي اللي تيجي مورق مقادير اللي بسيطه. غتشوفوا الطريقه ان شاء الله والمقادير مع بعضياتنا، وما تنساوش البنات دعموني بلايك وبارطاج، ودابا ندوزو لطريقه تحضير المقادير مع بعضياتنا. بالنسبه للمقادير غادي ناخذ اول حاجه مقادير العجين اللي بسيط بزاف. غادي نحتاجو ليه جوج زلايف نتاع الدقيق الابيض اولا الفرص، وغادي نحتاجو الزلافه تاع الطحين المسمت اولا الفينو البنات. غادي نحتاجو معلقه الملحه، وغادي نحتاجو المعلقه نتاع السكر انا ما حطيتهاش هنا، وغادي نحتاجو المعلقه نتاع الخميره الكيماويه، وغادي نجمعو العجين بالماء دافي اولا الماء بارد. غادي نضيف هذيك المعلقه تاع السكر وغادي نبدا نجمع عادي بحال المسمن العادي البنات. هو تيبغي يدلك مزيان، قلت لكم ممكن تجمعوه بالماء بارد اولا الماء دافي الا كان الجو بارد. صافي وتنجمعوا هذا العجين هذا. ممكن تضيفوا حتى قريصه نتاع الخميره حبيبات اولا الخميره الفوريه، ممكن تضيفوا واحد شويه تيبقى اختياري، انا ما درتهاش. غادي نجمعو مزيان وغادي ندلكو كي قلت لكم، تندلكو العجين مزيان البنات هكا بين يدينا. المهم حتى تيتدلك مزيان وتيرطب تيجي على هذا الشكل هذا. ها هو رطب مزيان البنات هكا مدلوك. تناخذو دابا غادي ناخذ هنايا الزيت وغادي ندهن سطح العمل، وغادي نبدا نشكل في كوارات. غادي ندهن هنا الرخامه تاعي وغادي ندهن يديا. غادي نبداو نشكلو في كوارات. غادي ندير 5 الكويرات صغيورين وغادي ندير كويره كبيره، غادي يكونوا غير صغار البنات هكا. غادي نديرهم صغيورين على هذا الشكل هذا هانتوما، وتنحط غادي نعاود كره اخرى بهذا الشكل وتنحط هذه كبيره غادي نقص منها. المهم غادي يكونوا صغار البنات هكا، صغر من المشماشه. تنكمل 5 تاع الكرات، 3 4 و5، وغادي ندير كره كبيره هكا. غادي نبدا نشكل العجين. غادي نوريكم شحال خرجت ليا من الكره في الاخر. بالنسبه للكره 6 فغادي تكون كي قلت لكم كبيره بهذا الشكل هذا. ها هما، وغادي نغطيهم وغادي نخليهم يرتاحوا. صافي هما بعد ما كملت الكرات نتاعي درت هنايا 9 نتاع الصفوفه، اذا 9 نتاع الكرات كبار والما باقي 5 صغار، في كل صف 5 صغار وحده كبيره. غادي ندهنهم كاملين بالزيت وغادي نغطيهم بواحد البلاستيكه ونخليهم يرتاحوا. ندوزو باش نحضروا الكريمه. عندنا في مقادير الكريمه نص لتر تاع الحليب، عندي هنايا 2 شاصيات تاع فاني، ممكن ديروها ممكن بلاش غير هي تتنكه. عندي هنايا 4 المعالق تاع السكر حبيبات اولا على حسب الذوق نتاعكم نتوما، وعندي 3 المعالق كبار نتاع البودره الكريم باتيسير. غادي ندير 1 2 3 وتردوا كلشي على نار اللي هي مهيله مع التحريك المستمر حتى تيعقد هذا الخليط هذا. دابا هو عقد، غادي نغطيه، غادي نطفي عليه العافيه وغادي نغطيه وغادي نخليه يبرد وغادي ندوزو باش نشكلو المسمن تاعنا. هنايا عندي كميه من السميد الناعم اولا ممكن تستعملوا الفينو. عندي 2 شاصيات نتاع فاني
جوج من وزن 7 غرام. غادي ندوزو دابا بالطريقه، غادي نخلطو هاد السميده مع الشاصيه تاع الفاني، وغادي نجيبو هنايا عندنا الزيت، وغادي نبدا نشكل في الكويرات نتاعي. تناخذ الكويره نتاعي بعد ما ارتاحوا من طبيعه الحال، تندهن بالزيت فقط وتنبدا تنشكل على هذا الشكل هذا. تنشكل اول كره وتنحطها هكا جانبا، وتندوز تنشكل الكره الثانيه. ودائما تنغطيو هاد الكويرات هادو باش ما ينشفوش لينا. غادي نشكلها بشكل دائري حتى هي غير بالزيت باش ما يتقبش لينا العجين. هنايا عندي الزبده ماشي مذوبه، غير الزبده بوماط. وغادي نبدا هنايا غادي ناخذ هاد السميد نتاعي هو النكهه هو الفاني. غادي ناخذ هنايا عندي الزبده بوماط، غادي نجيب الزبده وغادي ندهن الاول دائره نتاعي، غادي ندهنها بالزبده على هذا الشكل هذا مزيان من جميع الجوانب، وغادي نرشها بالسميد والفاني بهذا الشكل هذا. وغادي نجيب ثاني كره بعد ما طرقتها كي قلت لكم، غادي نجيبها وغادي نحطها فوق الدائره الاولى بهذا الشكل هذا. غادي نحطها فوق الدائره الاولى كي قلت لكم، وتنحاولوا نقادوا ليها الجوانب نتاعها بهذا الشكل هذا. وتنعاود نجيب الكره الثالثه بنفس الشكل، تنطرق وغادي ندهن الدائرات نتاعي بالزبده. صراحه هاد المسمنات هادو تيجيو مورقين هكا ومفرزين على بعضياتهم بهذه الطريقه البنات، نتمنىكم هكا تجربوهم. غادي ندهن بالزبده مزيان، غادي نوزع الزبده على الجوانب وعلى كل شيء. غادي نقربها لكم هكا باش تشوفوا، وترش بالسميد الناعم هو الفاني، تعطيهم واحد اللذه الصراحه. وتنجيب الدائره نتاعي تنحطها فوق الدوائر بهذا الشكل هذا. غادي نجيب هنايا الكره الرابعه وبنفس الشكل تتنسالي الكرات اللي عندي كاملين، وانا بين الورقه والورقه تندير السميده والفان. هنايا غادي نجيبو الكره الكبيره وغادي ندهن بالزيت وغادي نطلقها بنفس الطريقه حتى تنطلقها كامله. عاد باش غادي نجيب هاد الدوائر نتاوعي وغادي نحطهم في الوسط نتاعها، غادي نطلقها مزيان وغادي ندهنها بالزبده من طبيعه الحال باش تجي حتى هي مورقه بهذا الشكل هذا، حتى تيبان لينا سطح العمل باش يجيونا مورقين. الا ما ورقتوهمش هكا البنات حتى بانت لكم الرخامه راه غادي يجيو غلاظ وما غاديش يجيو الصراحه زوينين هكا. هو راه الا كان مدلوك مزيان وارتاح وطرقناه بالزيت راه ما تيتثقبش البنات. هانتوما تشوفوا انا طرق خفيف وما تيتثقبش. يعني غادي ندير الزبده هكا، غادي ندهنها بهذا الشكل، غادي نوزعها عليها كامله، وغادي نجيب السميد الرقيق هو الفاني غادي نرشو. غادي نجيب الدوائر نتاوعي وغادي نحطهم بهذا الشكل هذا. غادي نعاود ندهن هذه الدائره الاخرى بالزبده وغادي نرش عليها طحين اولا السميد الرقيق كي قلت لكم، ممكن تخدموا حتى بالفينو. تنرش بهذه الطريقه هذه وغادي نجيب سكين او لاموس وغادي نقطع هاد الجوانب على هذا الشكل هذا هكا باش يسهل عليا نجمع
المسيمنه تاوعي او المليويات نتاوعي بهذا الشكل حتى تنسالي الدائره نتاعي كامله. صافي، وغادي نبدا نجمع بهذا الشكل هذا. نبدا نجمع تنخلف هكا حتى تنجمعوا المسمنه كامله بهذا الشكل هذا. ها هو البنات. صافي بعد ما جمعتها على هذا الشكل هذا غادي ناخذها وغادي نحطها في الطاوه وغادي نكمل الدوائر اللي عندي كاملين بنفس الشكل. تنقلبها على هذا الشكل هذا، غادي نحطهم في الطاوه وغادي نغطيهم بلاستيكه دائما وغادي نكمل الدوائر اللي عندي. بعد ما كملت المليويات كاملين تناخذ هنايا الكريم باتيسير نتاعي بعد ما بردات. ممكن ديروها في بوش، انا غادي نخدم غير بالمعلقه وتنجيو الوسط وتنديرو واحد شويه نتاع الكريم باتيسير وتنوزعوه على شكل دائري بهذا الشكل هذا. تنحاولوا نقادوه وتنجيبوا التفاح قطعته رقيق البنات ودرت ليه شويه تاع الحامض باش ما يكحلش وتنبدا نوزع فيه بشكل دائري باش نتحصلوا على واحد الشكل نتاع وريضه. تيبقى تزين على حسب الاختيار تاعكم البنات، نتوما بدعوا فيه كيف ما بغيتو. هنايا غادي نزيد الكريمه باش تيجيو رائعين الصراحه بالكريمه. وغادي نجيب التفاح نتاعي غادي نبدا نحطو على شكل دوائر وانا تنغرسو في وسط ديك الكريمه. غادي نجي لهنا وغادي نعاود نحط بهذا الشكل هذا وغادي نبقى مستمره البنات حتى نسالي الدوره نتاعي بنفس الشكل هكا باش تجينا على شكل واحد الوريضه. ودائما تنحطوا الربع نتاع التفاح نتاعنا فوق تقريبا نص تاع دورات التفاح اللي درنا الاولى بحال هكا، وتنغطسوهم في وسط الكريمه باش يبقاو ثابتين لينا بنفس الشكل. هانتوما هنايا غادي نهز هذه وغادي نغطس. ها هي جات الدوره، غادي نعاود دوره اخرى بنفس الطريقه تنغطس التفاح نتاعي في وسط الكريمه باش تيبقى ثابت وفي نفس الوقت تعطيني الشكل اللي انا بغيتو. هكا بنفس الطريقه حتى نساليو الدوره كي قلت لكم. ها هو، وغادي نجي لهنايا وغادي ندير بهذا الشكل هذا وغادي نعاود نجيب دوره اخرى ودوره اخرى حتى نسالي. صافي من بعد ما كملت الملويات كاملين تناخذ هنايا صفر البيض، درت معاه واحد شويه نتاع قطرات الخل، ممكن تضيفوا عليه حتى شويه نتاع الفاني، وتندهن غير الجناب نتاع هاد الملويات هادو، غير الجنيبات ما ندهنوش كامل. ممكن ترشوا الفاني على التفاح، ممكن تخليوه غير هكا وتدخلوه للفران. صافي غادي ندخلها للفران مشعل من قبل، تنسخن الفران مزيان، تندخل الطاوه وتنقص عليه العافيه من تحت وتنخليه يطيب بالمهال هكا باش يجينا مرق. ملي تطيب من التحت تنشعل عليه من الفوق هكا ياخذ اللون
ونخرجوا ان شاء الله ونتلاقاو هكا ماشي. ها هما بعد ما طابوا تنخرجوهم من الفران. هنايا درت واحد شويه نتاع الكونفيتير وضفت عليه واحد شويه نتاع الماء وسخنته فوق البوطه مزيان حتى غلا، وغادي نبدا ندهن في هذا التفاح نتاعي باش يعطيني واحد اللمعان. الا عندكم الناباج ممكن تدهنوه غير بالناباج البنات صافي على هذا الشكل هذا. وهذا هو الشكل اللي درت الثاني، ما وريتوش لكم، تندير فيه غير ربع تاع التفاح على هذا الشكل هذا. وهذا هو الشكل ديال البنات تاع الفطائر اللي حضرنا اليوم، اولا الملوي هكا مورق بشكل حلو تيجي رائع. تنتمنى هكا البنات تجربوه، وما تنساوش تدعموني بلايك وبارطاج من طبيعه الحال الا عجبتكم الوصفه، وبالصحه والراحه.